مستمعينا هذه ساعتنا الثانية في راسين كاري. جروب اليوم عبد الستار إبراهيم فرح وجميلة. سؤالي كالعادة ساعتنا الثانية اللي تعودنا أنه نلقيه الأسئلة الاقتصادية هو سؤال ليا سي. فاتن يا مواطن مع ليا سي. هاي سؤالي شو يقول؟ إيش معناها عجز في الميزانية وشنو أسبابه؟ إبراهيم. عجز في الميزانية وشنو الأسباب؟ معناها فما ديزانفستيسمون ولا فما ان بروغرام دانفستيسمون وما عندناش لي ريسورس نيسيسير باش نمولوا لي ديبونس هذوك. دونك فما عجز في الميزانيه. ميزانيه الدوله كل وزاره نورمالمون عندها مثلا قداش البودجي نتاعها في كل عام. كي توصل الدوله ما تنجمش تامن البودجي هذاك لكل تولي عندها عجز اللي هي ناتج نورمالمون على يعني هو الكمول نتاع عجز الوزارات هكا راي. هو يظل هو معنى الدخل نتاع الدولة هو أقل برشا من الخرج نتاعها من المصاريف نتاعها. جميلة. بيان سور ابار الميزانيات نتاع الوزارات فما ديون زاده وقت اللي ما تنجمش يعني اجمالا ايش معناها عجز ميزانيه؟ ما فماش موارد كافيه تدعم الميزانيه. باهي اذا كان احنا نمشيو ديما في نبسطوا الناس ما اللي فاتت عملنا سؤال على الكونتابيليتي جينيرال والديبي والكريدي كيما العائله اللي مثلا الام والبو يخدموا ويدخلوا 4000 دينار في الشهر. في احسن الحالات في افضل الحالات 4000 دينار مثلا طرطيران انت باهي 3000 دينار يدخلوا 3000 دينار وعندهم بوم زوز هو 500 1500 وعندهم مصاريف كري وصغار والاكل وغيره. هذا هو معناها وقت لي كما قال جميلة وقال عبد الستار أساسا هو عجز الميزانية هو الرصيد السالب للميزانية العامة للدولة. يعني وقت النفقات نتاع الدولة تفوق إيراداتها معناها لو كونت نتاعها إلي ديبيتور كي واحد تاعو في الروج الكونت تاعو في الروج معناها تصرف إن شاء الله لا ديما تصرف أكثر من طاقتك في الكونديسيون هذوما مصاريفك أكثر من مدخلك. معناها أنت شهريتك 2 ملايين تصرف في 3 ملايين ولا 4 ملايين. لازم بشرطية أكثر من طاقتك لكن ساعات حتى طاقتك ما دخلت الهيش خاطر نجم يكون عنده كري وما ودي شارج ثم جاتو عنده صغار وجاتو مرضى نتاع صغار جاتو حاجات لي زامبريفو تخلي أنا خلي فوالا خلي العجز هذا إنه هو الدولة سوء تصرف نجم يكون فما سوء تصرف المرأة واحدة من الأسباب ولا الراجل مثلا يسهر ويفرني في الفلوس سامبلومون مش كافي من الاول مش كافي كانوا يعملوا دي زانفلوب حتى للضوء قداش الماء قداش المكتب صغار ما كانش موجود قبل المكاتب المكاتب ما فماش مشكله توا ولا المرأة حكت ساق في ساق قالت له الشهر هذايا نشريو سيرفيس اخضر مثلا 206 بيس مثلا. دونك هو وقت النفقات نتاع الدولة تفوق إيراداتها وباش تغطي العجز نتاعها الحكومة تجيب تمويلات. الحكومة مضطرة تمشي في الاقتراض وبالطبيعة الدين العام يزيد. ما يلزمش نخلطوا ما بين عجز الميزانية والمديونية العامة على خاطر عجز الميزانية يتحسب في سنة مالية واحدة. العجز هذا بأي طريقة لازم يتسكر باش نسكروا الميزانية وممكن تسد العجز هذا بالطريقة اللي نتصوروها واللي ممكنة. والدين العام عبارة على مخزون متراكم تاع دين سنوات من العجز. معناه العجز الميزانية بالنسبة للعائلة هو في الشهر اللي فات مثلا بتاع شهر اما اللي هو المديونيه العامه تلقاها معناها الخان الاعوام والعجز هذا. عفوا من اسباب العجز في الميزانيه هو زياده الانفاق بتاع الدوله ومحدوديه مواردها كما العائله. كما في تونس ارتفعت كتله الاجور وبرشا مصاريف اخرى للدوله وفي المقابل مؤسسات عموميه كانت تجيب في مداخيل الدوله اليوم ولات عاجزه والدوله ضخ فيها في فلوس. فوسفات مثلا احسن مثال واقف توا سنوات وغيره من الموارد الاخرى اللي بطبيعتها محدوده في بلادنا مش قاعدين نستغلوا فيها كما يلزم. هنا نفتح قوس مثلا الاقتصاد الموازي اللي هو يفوق 37% من البي بي كامل نتاع البلاد. سيتادير فما ناس
اللي هما ما تعرفهمش الدوله جبائيا، هم ما يخلصوش في الاداء، ما تعرفهمش الدوله جبائيا اصلا، اللي هم شنو يعملوا؟ اللي تبيع على الماكله في الفيسبوك، واللي يخدم فريلانس، والانسان البائع المتجول، والكناتري، هذوما الكل الدوله ما تعرفهمش، واللي هما 37% من الناتج القومي الخام يمشي عندهم هما. ثلث نتاع واللي الدوله تعاد تمشي تتسلف 10,000 و7,000 و9,000 يعني مليار دينار، وانهم هما اذا كان انت تحطهم في سيتواسيون قانونيه يجيبوا لك اكثر برشا. خاطر ما يخلصوش لي زامبو نتاعهم زاد. ارتفاع العجز في الميزانيه يرفع في المديونيه، وارتفاع المديونيه يخلي خدمه الدين تاخذ بلاصه كبيره من مصاريف الدوله كما صاير اليوم. ارتفاع خدمه الدين مع ارتفاع كتله الاجور قاعد يخنق في نفقات التنميه في تونس. تنرجع الأسئلة أخرى مع الياسي اللي هي أسئلة مفيدة جدا وتوضح الكونسيبت. ارتفاع كتلة الأجور اي موجوده اي موجوده في المقابل موجودة. شوف الاسعار معناها اي سي كومبلكس. عرفتك اللي يزيدوا منها تعرف علاش ارتفاع كتله الاجور؟ على خاطر زاد من 10 سنين هذوما زاد عدد الموظفين. البلاد التونسيه تتحمل طون وما عادش تتحمل كتله كما كانت. نقولوا احنا 300,000 موظف مثلا، تو احنا في 900,000 موظف. دخلوا عباد هكاك اتوغي اترافير. اي والاجور زادت بطبيعه الحال، دونك الكتله بتاع الاجور تزيد. شكرا لياسي، كان هذا سؤالنا لليوم. يا فما فو ترافيك إنس ثاني بالنور. رجعنا في راسين كاري. باهي اي شكرا للجمعيه اللي جابت لنا الورد. شكرا، باش نوزعوهم على فتيات يا فام الكل. حتى في نطاق في نطاق العدد المحدود. كيف يقولوها في البوب. هاني فركز فيها صدقني كان مش انا وياك فرح راهو بيت عند سنة ليلى البوكيه. لا والله لا والله لا انا نشري لها حاجه يا خويا سنة تستاهل ريان كو على الاسئله اللي تبعث فيهم. اما ما تجيكش عجب بتويك سنة مش بيت عندها بوكيه فلا. اي ممكن بي الى انتيغي واكثر. انت ما فهمتش يا عيني، انت ما فهمتش مش بوكيه دو فلور سون ميتافور يا ولدي. هكا انا ما حبش يفهموا. انا ما نجمش نقولها. انت فهمتها ودي ما حبش انا متدين ما نجمش نقولها. نعرفك ما فهمتش شنو حاب يقولها بتاتا. انت بيتك بوكا دو فلور بيت عند سنة بيت عندنا احنا انت. او سي مينيون. ميرسي يا بتاتا. شو الكلام باهي محلاه. لا الكلام بما ان على ابواب عيد الحب، شنو هي البلاد اللي في 14 فيفري المراه هي اللي تهدي للراجل ومش كان شريك حياتهم، لكن الرجال اللي في الانتوراج نتاعها مثلا اخ، اليابان، صديق، اب، الهند، اليابان يدوش الرجال هذا اللي نعرفها من فوالا. عيد الحب 14 فيفري هو عيد في العاده يحتفلوا به الكوبل اللي ما بيناتهم قصه حب، مش بمعنى الحب الاخوي. باهي انا ما نجموش الحب العذري. الحب العذري فما حب مش اخوي، هو فما بين مراه وراجلها. بون سي با لا ميم شوز. نحب اختك معنى الحب نحكي لا مش الحب بالمعنى الكبير يعني. لا مش الحب بالمعنى الكبير. تكون عندك مثلا جيتك بالجهله تجاوبوا. راه غزلني راه نحب نقوم له والله. تكون عندك صديقه مراه، لكن الصديقه يعني كيما صديق هي صديقه معناها. سامحني انت كيما تحب اختك، كيما تحب اختك، كيما حبيت تيزكس. الحب هو اللي تيزكس فام. لا سي با لو ميم، سي با لو ميم. لا انا نحكي على الحب في هذا نحكي. جاوبني على السؤال هذايا كهو. Le sentiment de l'amour propre, sain et tout ça, c'est le même. وش بيه معنى الاخر مسخ عليه ما بين. فهمتوا سامحني والله سامحني ابراهيم. هو يحكي على الكونسيبت de l'amour en lui-même معناه. Mais هنا سي سبيسيفيك. اي سان فالنتين سي سبيسيفيك. الفكره جات على خاطر امراه وراجل حبوا بعضهم يتزوجوا رغم الضيق والاعداء. انا باغ اكزومبل توت لي رونكونتر كو جو اللي عملتهم في حياتي ولا اللي باش نعملهم ولا اللي نعمل فيهم بالنسبه اللي تعمل فيهم مشكله وحده بركه. لا لي ريلاسيون لامور سو رونوفيل. مش كل ساعه. لامور استاتيك. لا كون لامور استاتيك انا با
وقت يبدا ستاتيك الحب ما عنده حتى دونك العلاقات الكل بالنسبه لي هم عندهم لا ميم دوز دامور في لي مومون انتونس هذوك الفو كو لامور اكزيست. هذا ينطبق عليه المثال اللي مشى اللي بيع كارت بوستال قالوا عندك في سان فالنتين قالوا عندك كارت فيها الى حب حياتي الوحيد قالوا هات 7 شبدا يوزع. عيد الحب دونك 14 فيفري يحتفل به الكوبل في اليابان. 14 فيفري يرمز للحب بصفه عامه وين نلقاو النساء هما اللي يهديوا لي كادو في العاده شوكولاته للرجال واللي في حياتهم معناها حبيب ولا اصدقاء عمل ولا غيره راهو. الرجال رغم انهم ما يهديوش نهارتها اما بعد شهرين لازم يرجعوا الهديه. معناها مردودة 14 افريل معناها. علاش شهرين بالذات؟ ما نعرفش الهديه هذه لازم تتوفر فيها. لا يا اخي يستوعب وقت التفكير. لا حتى يعرف قداش من مراه هدات له ويلم البيجي نتاعهم كيما بالنسبه لهم نوال مثلا العرب. الهديه هذه لازم تتوفر فيها شروط معينه. مثلا انا تكون لونها ابيض ولازم يعطيوها لكل امراه هدات لهم في عيد الحب. لازم تكون قيمه الهديه اللي يعطيها الراجل للمراه 3 مرات قد قيمه الشوكولاته اللي هديتها هي في سان فالنتين. يلم زوز شهري وان شاء الله يخلط معنا اذا كان خلصوه في الوقت. شنو تهدي في سان فالنتين شنو يهديوا لك ابراهيم؟ هذاك علاش قلت لك لو كادو لي باستاتيك. باهي اخر كادو تلقيته في سان فالنتين قداش قيمته؟ قداش قيمته؟ اي يعني لا يقدر بثمن. نعرف مثلا عنده قيمه كمان كي تهدي لك بارفان ولا ستيلو والحاجه دي ما عنده ثمن يعني. يا لونتون لا عم ناول. لا عم ناول قلت لي يتجدد كل عام فما حاجه. عملت جيتي اون كونجي 14 فيفري جيتي اون كونجي. اني ساباتيك. اني ساباتيك. واللي قبلها؟ اللي قبلها جو كروك سيتي واحد ان مونتو. زعما خلصته بالشيكات وبدات تدفع فيها بالتوا. كيما تذكر انا مره شريت ساك قعدت نخلص فيه بالشيكات بالحق. ماركه معروفه وقعدت وانا حتى وفاو الشيكات. ولا المراه مشات والله صحيح المراه مشات وقعدت نخلص بالشيكات. اما اكبر كادو جاني في ما بروميير هيستوار معناها ما بروميير قصة حب سيل كي بارتاجي ما في قصة حب. اشتر كرهبه انا نعرف اشتر كاليس لا اشتر كرهبه اشتر علوش. لا هي خلصت اشتر خلص اشتر. لا فوالا خلصت لي الاشتر نتاع الكرهبه اللي حبيت وقتها دو شوفو ما بايي لا موتي فرح اشتر الكرهبه. انت تلقيت هدايا كبار من عند الملوك والامراء. لا خليج عاد والجو. انا لا اعرف مثلا انه من زوجك تلقيت هديه باهيه في سان فالنتين هذيك. لا عيد ميلادك باهي سان فالنتين. وما هي يا لازم تكزيج هديه في نفس المستوى. تصورني جيكزيج كان جيت اكزيجي شنو هي الساعه؟ ما تشبهلكش الحكايه. ما تشبهليش الحقيقه. ما كرهبه. اخر حاجه سان فالنتين شنو؟ انا هديت كاب دو بان ليا وليه حسيتها منين برافو. هو كادو نحب نهدي هذايا والله محلي والله بخاطيك يهبط. بعد قول لي الادريس جميله. انا الحقيقه عندي عامين سيليباتريس. اما اخر مره شمع دي بوجي. شمع انت هديتهم؟ لا هداوهم لي. وانت شهديت؟ انا ما نهديش الحق. بالحق؟ ولا لازمك تتعلم تهدي. ولا العزيز. مثلا طلعتك افكار اذا كان تحب هدايا للرجال. حضوري زين. لا مثلا انا نهدي راس عام في اعياد ميلاد فازات كيما هكا. تهدي من غير مناسبه. كيفاش تختار هدايا لرجل مثلا؟ حتى مثلا خوك في عيد ميلاد ولا صديق ولا حاجه. لا نشم شنيا العبد شنو يحب. بارفان ولا شنو؟ لا با فورسيمون شنو هديت مثلا؟ ديرنييرمون ولا عامل على التالي ولا شهر التالي؟ راس العام هديت حاجه بارفان. بارفان دون لا ليميت دو ستوك ديسبونيبل. خاطر البارفان يعني حاجه يلزمك فريمون تكون عارف الانسان. وهذه القوه نتاعها. اسالني انا نقول هديتك قبل يابانيه جميله معناتها من غير حتى شيء. نجم من غير حتى شيء تهدي لك حاجه من غير مناسبه. هي تقرر في مخها انك باش تهدي لك. سي بيان سا. لانه جميل نعرف بعضنا لنا برشا وسا ديبون راهو تنجم يكون بارفان كيما تنجم مره من اغرب الهدايا اللي جاتني مع جميله
طويله ان غران بوكال تاع مخللات شخت عليه جميله الشيحي. انت اخر مره اذا تطلع لي في راسي كيكه والله معناها هي كيكه تعرف نحب الكوجينه وتعرف نحب الحاجات ان غران بوكال ابار تصويره المنصف بي بذهب بطقي شنو اللي يدير لك سان فالنتين جامي جامي انا هديت لحد هدي عليه ما على خاطر انا قلت لك انا هذيك درت العنز في دارنا معناها يوم نحتفلوا بها ما بتريخوش في الكانون معناها لا بالحق معناها مش حتى الفول غلاه معناها عمرها ما لا تلاقيت لو عندك ناس هديت لك فيرتويلمون من المعجبات اللي يسمعوا فيك وكل اي برشا حاجات باهيه راهو اللي يبعث لك نواره فيرتويل واللي يبعث لك سي فغي والله المحبه النوار ما بيه يكون غيال عايش اول هديه نتاع سان فالنتين تفضل عايش والله فرح وغيوه كل حب بلاش نعطيك كعب اخرى حب كل حب الميسيون تاعنا اليوم. وي يلا شكرا لكم. ها حتى ديمقراطية الأغاني ألقت بذلالها عنا. ماهيش ديمقراطية حتى طرف بالحق والله إجماع هذا إجماع بينك أنت وفرح. أنا قلت لك أزنافور قلت لي أنا عندي 5 أصوات وفرح صوت دونك 6. أنت 5 وإحنا نقولوا الحكومة شبيها. يا هذا نوردو شو اسمه الأغنية؟ دنيا يا دنيا. ياسين كريم مرحبا بكم. إبراهيم سيبون فرقت الورد الكله. شكرا ليك. دونك اعطينا الورد الفتيات اي اف ام اللي هما يعملوا مجهود كبير بيان سور مع الاولاد ولكن بما انه سان فالنتين il faut vraiment valoriser les filles. Les fleurs qu'on a reçues, j'ai au nombre des femmes qui sont là. والله بالحق c'est magnifique. C'est bien ça. ما قد حد ما اي بقلب هاكا كيف يقولوا عبد الستار صافي وافي والله صافي وافي يا مسافره الورده اللي مشات لعبد الستار مش في الزايد قاعده حسابي يا مسافره قلبي معاك خذيته. غنية اليوم هذيا بتاع لا سهل الغنية سمعنا غنية اليوم انت خذيته بنار الاشواق كويته عقلي سايح ما بين ليلي ويومي البارح. ما شكون هذا؟ كربكة هذا هو كي ودعتك يوم الفراق بدمعتي شيعتك. هذه أغنية طريفة جدا. أنا تلحنت مرتي بزوز ملحنين كبار جدا. لو كان نحكم فيك راني منعتك أمانة ما نحكم والزمن رضيته يا مسافرة قلبي معاك خذيته بنار الأشواق كويته. باللحن توا يعيشك ما نعرفهاش كأغنية أنا نعرف الشاعر تلحنت مرتين. من الكاتب خليهم يجاوبوا من كاتب هذه الكلمات؟ قلبي معاك. حول دخلت على فنانة كبيرة حكيت لكم عليها قبيلة اللي هي فضيلة ختمي. قالت على فضيلة سيدة فضيلة قالت عليها هي المسافرة عكس برشا ناس يقولوا خاطر فما خرافه معنى مش صحيحه يقولوا انس الهادي جويني خاطر هو لحنها. هنا الحان هادي جويني مش هو برك زوز فما عندها لحن حكايه ظريفه اما تلحنت مرتين اما يقولوا هادي جويني لحنها على سيده وداد زوجته لكن مش صحيح. سيده وداد عمر ما سرقته. نشوفوا شكون الشاعر. توفى ريسامون؟ لا مش ريسامون. تولد 1906 توفي 1967. روائي وشاعر ومؤلف مسرحي. تولد في باب سويقة كما يقول عبد الستار من عائلة من أصول تركية. قرأ في جامعة الزيتونة وخذ غادي شهادة التطويع عام 26 ولا بعدها مدرس سانتروتون كان منخرط بالصغير في جمعيات كيما الخلدونية والرشيدية. في حياته لحن برشا مرشحات وأغاني ومن الأناشيد نلقاو حماة الحمى. في المسرح ألف الكهنة وانتقاد الفاطميين إلى مصر بالعربية يا عبد الستار العربية الفصحى والحاج كلوف وشد مشومك يا وشد مشومك في نسكن أنا حق الواد مش حلق الواد شو اسمه البقرة كرام خير الدين أحمد خير الدين لا احمد خير الدين. عبد الستار يحاول يلقنا زعما الاجابه ويلارتيكول اما ظهر ما يحبش ماناش نفهموا في شيء. ذكرني فكرني في الامتحان واحد خاطر روحه على اللي قدامه هكا حاسيلو ما صدقوا دار له قال له السؤال الثالث قال له شبيه لا ضيع له فرصه. على فكره اون هيستوار ريال انتر بارونتيز احنا نحكيو قبيله على الكريديتور والديبيتور والكونتابيليتي جينيرال. وقت قيل الكونتابيليتي جينيرال واللي هما لان دي زيكزارسيس الصعاب انه يعطيك معطيات ويقول لك
قل لي لا دات دو كرياسيون دو لونتربريز. هي يلزمك كل لوجيك كامله باش توصل للنتيجه. فما واحد صاحبنا كان يعدي والكونتابيلتي جينيرال بون يفو يميك كماتيير. تحيه للناس كل في الكونتابيلتي ولي زيكسبور كونتابل. دونك قاعد وقدامه معنا معناها صاحبنا باهي في الكونتابيلتي جينيرال وقعد وراه قال له بربي عدي لي بعد قال له باهي من شنو اقنعه بهذا قاعد يخدم والاخر يصور ولا شنو. كي جا قبل ب4 دراج تقريبا قال له هي شنو وين قال له دقيقه كل مره يقول له دقيقه يا ولدي درجين مازالوا مش في باله باش عندي له ورقه فيها الاكزرسيس دات دو كرياسيون غزر له قال له N-5 معناها l'entreprise a été créée N-5 c'est-à-dire l'année اللي عطاها فيها لي دوني الا 5 سنين واليوم توصل لها الا ما تعمل فريمون صح كامله. هذه هي دونك احمد خير الدين غنية يا مسافره. يا مسافره ظريف فيها انه كتبها كما قلنا خاطر فضيله خدمه لما هاجرت غابت فبرشا ناس اثروا بما فيهم عبد الرزاق كرباكه وبما فيهم احمد خير الدين وكتبوا عليها القصيده هذه. يبدو انه اعطاها لسان هذه جويني كانوا يحبوها. اول مره خرجت ظهرت في مع تونسيه مثل ما خرجت تغني وكذا معناها ظهرت لهم حاجه فاكتب له الاغنيه هذه لما سافرت واعطاها الهادي مش يلحنها لكن يبدو ان من عسل الهادي ينسى يا ما لحنهاش يا ما عذبت ما نعرفش الله اعلم. فبعد مده اعطاها لعلي الرياحي فسيدي علي لحنها وسجلها في الاذاعه القديمه وفطن سي الهادي ويبدو ان لحنها في ليله وجاز هو وعمل عركه لاحمد خير الدين وقال له ايش معناها تعطيها لزوج ملحنين وكذا هاك انت ملحن لا انا لحنتها هو اللحن. لكن كي تسمعوا الكلام علي ريحي لحن خاطر مخمسات لحنها كلها. سي الهادي يبدو انه زرب فما لحناش الكل لحن 4 أبيات مش 5 أبيات معناها في انه دونك الفيرسيون المعروفه اليوم من الهادي جويني على الرياحي نتاع الهادي جويني خاطر على الرياحي تعهد طلب وقت من مدير الاذاعه انه ما يبثش الفيرسيون تاعو هو لكن موجوده مسجله وحلوه برشا زاد هي كيف الاثنين حلوين وكل واحده طريقتها. من اجمل ما يقول فيها عقلي سارح ما بين يومي وبين ليل البارح لوحت عسله في البحر المالح مررت عيشي والبحر حليته يا بابا. معناها قمة الوفاء والحب الإخلاص. هذه ذكرتني في أغنية كي بغيتي تطير يا حمامة يقولوا اللي حكايتها هذه جويني مسافرين في الباتو دونك وفما مرأة معاهم مرضت وبعد مسكينة توفات ما لقاو ما يعمل لا هذه جويني كي ما لقاو ما يعملوا بيان سور بعد ما توفات رماوها في البحر باش يكملوا يواصلوا رحلتهم. يا أخي هو كتب لحن هذايا صدق ثريا صدق ثريا كي بغيت تطير يا حمامة صدق ثريا هذه جويني اي تبقى على خير بالسلامة. هذه حكاية حمامات صدق ثريا شبه نفس زوز حمامات يا ليت لا راها لا راتو طارت ومشات في العيشة خلت هذيك سي صدق ثريا مانيفيك. تعرف دار صدق ثريا مازالت موجودة تو في القروان دار في الحدادين. لا هي تشريت اما الدار نعرف هي اما الدار موجودة دار كبيرة محلاها دار عربي مزيانة دار عربي مزيانة برشا. في الحومة بحذا داركم لا بعيد عليهم الجهة الأخرى الجهة الأخرى طرف الاخر نتاع المدينه وين دار عبدوم ودار شكون اللي قال من لم يرى افريقيا الا مره واحده في حياته يمت اعور. والله شو افريقيا معناها تونس معناها افريقيا en général toute l'Afrique. Celui qui ne voit l'Afrique qu'une seule fois dans sa vie mourra mort. معناها اللي قالها مش عربي. لا عربي شكون رحالة كاتب من مواليد 1955 جديد 55 ياسمين خضراء ياسمين خضراء كاتب جزائري يكتب اللغه الفرنسيه من الاول كي كان صغير قرا في مدرسه تابعه لوزاره الدفاع اللي هو اسم مستعار فني محمد مولو سالم مولو حاجه مولا سهول هو اسم مرته ياسمينة ياسمينة دونك من الاول قرا في المدرسه تابعه لوزاره الدفاع بو كان جندي من المشاركين في الحرب ضد الاستعمار الفرنسي في الجزائر. التكوين نتاع ياسمين خضر عسكري حتى كي كبر تخرج كملازم وخدم في الجيش. في الفتره هذيك خرج مؤلفات باسمه الحقيقي عام 2000 وبعد 36 سنه
خدمة قرر أنه يعتزل الحياة العسكرية ويتوجه لغرامه الأول الكتابة واستقر في فرنسا. عنده برشا روايات شهيرة كيما برشا لاتونتا برشا لي زيرونديل دو كابول ليكواسيون افريكان اللي خذينا منها المقولة هذية: من لم يرى افريقيا لمرة واحدة في حياته معناها يموت اعورا. وجيل تونس برشا مرات. جيل تونس. يلا ايناس حتى ممبر دو جوري دي جي سي سي وجا بور دي سيناتور دو ليفر il est habitué. هيا ايناس حاضرة حاضرة اي اف ام انفو ترافيك. انكاري مازال سؤال ولا نعطيهم المشعل؟ سؤال نعطيهم المشعل. ابراهيم bon, c'est une question. Elle n'est pas très difficile. اليوم في الفترة هذه يعني نوفو نوع جديد نتاع السياحة قاعد يتطور برشا في العالم وبسرعة كبيرة الأيامات. برافو برافو سامي باسكو tu as trouvé la solution. لا ما زلت بلي عنده علاقة بالكوفيد en fait. اكزاكتومون عنده علاقة مي سياحة قاعدة فيرتويل. لا سياحة قاعدة والناس تمشي ليكولوجيك. نو با دو تو. مش الداخلية. لا السياحة الصحية. هي سياحة صحية صحيح. صحية. لي غوندوني تو. القايع اللي يزرقوا فيهم بدات يديروا فيهم اللي سي لو توريزم دو فاكسيناسيون. اليوم دبي لي ايتازوني. دبي. Il y a de nouvelles destinations aujourd'hui pour les vaccins. Voilà, pour le tourisme de vaccination. C'est trop recherché بصراحة. وانت ماكش ريزيدون نجم تزرق نجم تعمل تنجم فما بلدان اليوم تنجم تزرق اي واحد. اللي نعرف في فرنسا لا مثلا. فوالا جوستومون هذاك علاش انا عندي في الخارج انا قلت لك البلدان صديق ليا يخدم في فايزر مثلا. دبرناها فايزر انا فيك رسمي انا عندي جماعه بلدان هذوما اللي كي بوف فاكسيني اوسي بور لي اترونجي معناها لي ايتازوني. انا قلت لك دبي مثلا مفتوحه على عفوا ولو انه فما برشا نقد لعديد لي فاكسان هذوما معناها اللي هما 3-4 الانجليزي والصيني وسورتو الانجليزي اللي فما نقد حتى في بريطانيا بيدها مثلا الافريك دو سود وقفت جات بريود وقفت لي فاكسان ولو انه يخرج كومونيكي بعد زاد انه الفاكسان الانجليزي صالح وتنجموا. اي مالي كومونيكي شونج الكومونيكي نتاع الجمعه اللي فاتت قالوا الفاكسان il est différent سي بور لي 65 ans et plus. وبعد قال لك لا. بعد قالوا لا. البارح ولا قد قالوا لا. عندي صاحبتي في كندا قالت لي الفاكسان غادي زاد انت وشنو كل قدير وقدروا. فما فاكسان تاع الاغنياء وفما فاكسان تاع عامة الشعب اللي ما عندوش برشا ياخذ فاكسان اقل كاتيجوري. نامبورت كوا. اي انت قلت لي مرة سي جراف صراحه. شبه الحكايه الفتلمو. فرح باش نسال سؤال صعيب في اللغه الفرنسيه. هو شنو ان بانغرام؟ بانغرام PANGRA بيان سور هو من اللاتان جاي من الجريك. حاجه يقيسوا بها. لا باش نعطيكم مثلا مثال. هذا بانغرام اللي نقوله لكم. Prouvez beau juge que le fameux sandwich au yak tue. هذا سي بانغرام. بانغرام نوع من الامثال معناها لا باش نعطيك جمله اخرى. J'ai vu un punk afghan et deux zygomatiques incroyables. C'est un autre pangramme. زعما حسب رايكم شنو البانغرام؟ علما انه بالجريك باس هي تو كل وغراما هو لتر اس على فان. لتر شنو حسب رايكم البانغرام هذا؟ لازم نشاوروا. انا ما فهمتش السؤال فرح. كلمه بانغرام الجمله هذه يسميوها بانغرام. سي كوا الجمله اللي عطيتهم المثال هذه الجمله الاولى والثانيه. الجملتين هذوما بركه والا انت عطيتنا اكزامبل. دكا ما ينجم يكونوا جمل اخرى. هذوما عطيتكم. عطينا جمله بالعربي. ما عنديش. ما هي الجمله معناها فيها الحروف الكل. برافو. les 26 lettres de l'alphabet كي تلمهم في كل في جمله واحده يولي اسمه بانغرام. بانغرام ولا بان خاطر هي بال بي اي وعنده معنى بيان سور. عندها معنى جمله بيان سور طبعا. دونك بون كيستيون. وي تعلمنا. عبد الستار شكرا فرح. نبحث على مخرج وممثل تونسي مسيرته مازال حي ربي فضله. تولد في تونس العاصمه في باب سويقه.
قلت لكم باب سوايق امتدت على أكثر من 40 عام، قضى أكثرها في فرقة مدينة تونس للتمثيل. تقمص العديد من الأدوار مع سي علي بن عيان، ممثل ومخرج مسرحي، ممثل ومخرج مسرحي. محرزي ضربت على البقر. عبد العزيز العقربي، لا حي بفضل مازال حي. مثلا مثل في مراد الثالث، مثل كذلك صلاح مصدق كوكا في بيارق الله، كوكا تحت السور، العشرة الطيبة، صالح الخميسي. وهو اللي أخرج العمل الكبير في اللي افتتح مهرجان قرطاج بعد سنوات التالي، غني يا بلبل. بشير دريسي، الفداوي بشير دريسي صديقي على وما ننساوش الاسهامات بو اسماء، وما ننساوش بالحق الاسهامات الكبيره نتاع سي بشير في اعطاء قيمه لفن الحكي. دليل انه من الاوائل اللي رد لهالفن، ولكن ما عاش الراجل. جوستومون انا السؤال هذايا معناه بالعاني حبيت نذكر ونقول له سي بشير فينك، خاطر بالحق معناه غاب علينا فنيه كبيره، شخصيه حتى وجوده هو كشخص ضمار واحد. نعرف نذكر في جيد باب سعدون، نعرف في وزاره الصحه غادي الكل، لكن ما نعرفش توا غادي غني يا بلبل افتتاح مهرجان قرطاج 2000 فوالا جوستومون. معناها بالحق شخصيه كبيره، فنيه كبيره، حتى انسانيا وضمار على قلت لك وضمار وطريقته حتى حتى كي عارك طريقته للعرك سمباتيك خاصه جدا، فهمت؟ ولذا نقول له فرصه مش وين غاب برشا فينك سي بشير، راهو مستحقين وجودك في اي ميدان ميادين فنيه هذيا، احنا مستحقين وجودك. يلا جميله. 1859 وقع اختراع حاجه من عند المخترع فردينو كاري. شنو هي الحاجه هذه؟ فردينو كاري 69 ولا 59؟ نعرف 1859 تعديت علي المعلومه. اخترع حاجه. اي شنو هي الحاجه؟ عندي اخترع حاجه في ديارنا الكل اليوم، في ديارنا الكل كوكوت مينوت. غاليه؟ لا فما حديد في الكوجينه؟ لا مش حديد، في الكوجينه في الكوجينه ماهيش غاليه، حاجه من غيرها فريجيدير. صحيت فريجيدير، عدت علي المعلومه والله. فريجيدير اللي هي اسم ماركه، الفلاج البراد ريفريجيراتور. تفكروا الجلاسيير قبل ما تكون فريجيدير بالتريسيتي. لا انا خلطت على فريجيدير صراحه. كانت فما مبرد اللي يهزون البحر. لا كبيره حديد فيها باب هكايا، ويجيو ناخذوا 1800. انا ادركتها هي قريب يقول لنا كيكه. انا ادركتها في دار عمي سي عبد الرحمن سنه 1995. عمي والدي كانت انا كحليتين نلقى عندنا ماركه فريجيدير في دار ماركه بيدها عارس بها الوالده عام 62. اما في دار عمي زعما عندهم في وحدنا وهذا يشريوا قالب ثلج، هذاك قالب كبير هذاك الثلج، الخبزه يقولوا، تتحط فيها عندما كانت تحط فيها خبزه الثلج تقعد تبرد، بعدين كل خبزه الثلج موجوده وتتجدد بالطبيعه. في الشكاره نتاع في الشكاره كيفاش كانوا قبل يحفظوا الاطعمه في الدهليز فخار البارده في بالي في الماج اللي حطوا في القماج يحطوا عليها القصعه. اي لا ذيك يحطوا في المرتفعات بحذا البلايص البدر. لا قبل كانوا يحطوا في سناد قلوح. بون اي انا نعرف في سناد قلوح. بالي الاخر البوتري الفخار هذيك يبين زاد. انا نعرف مثلا اللي يسموه احنا نسموه الجناريه ويسموه في الشرق المشربيه، جوستومون على مشربيه خاطر البرمقلي هذاك مولوح ومنقوب من قيبته. فوالا يحطوا الحاجات انت تشوف والاخرين ما يشوفوش. لا وما بخليش يشوفوا، يحطوا الحاجات قدامهم بقله الماء ويحطوا الماكله قدامهم في الهواء تهوى. انا خلطت على والدي كان يشري لي فريجيدير اللي هما الامريكان. اي يعني يعملوا بتات كانوا فيشري جيل الكبار هذوك اللي فيها اليد اليد الحديد تعمل هكا وتلقى وين بلاصه لي غلاسون هكا كل شيء كبير كبيره فكرها والوان
وفي الوان احلاهم رام. انا نعرف عليه جميله وقت قلنا لها غاليه وقالت حسب، خاطر نذكر وقتها مره خلصونا رجعت قلت جميله شخت انا بكل فلوس شريت فريجيدير خاطر عديت صيف كامل ما كلتي تحت الكليماتيزور. يا اخي قالت لي بقدر 270 دينار ولا 270 شريتها وكبيرتها عرفت. وبيناتور فرح ابراهيم عبد الستار جميله، كانت هذه راسين كاري لليوم. ان شاء الله نهار الاثنين نتلاقاو في حلقه جديده. الى اللقاء.